あなたは家族。مر وقت طويل بدون تنزيل أي شيء وكأنه 2000 سنة بالنسبة لي. صراحة اشتقت كثيرا لكم يا أصدقاء. قلت لكم سابقا أنني لن أهرب وسأظل أقاتل على النظرية حتى الرمق الأخير، وحينها ستكون مهمتي قد اكتملت، وهذا سبب عودتي لكم مرة أخرى. قبل البداية شكرا جزيلا لكل تعليقاتكم الجميلة التي تحثني على عدم الاستسلام، فلولا تعليقاتكم ورسائلكم لكانت رحلتي معكم انتهت، ولهذا سميت المقطع الأخير إليك بعد سنة من الآن. للأسف إجابة ميكاسا لم تتغير في الحلقة الأخيرة، الإجابة التي كنت أظن في البداية أنها ستغير سير الأحداث، لكن بعد تفكير مطول واستنادا لعدة تعليقات منكم اكتشفت أن الإجابة لا تحتاج لتغيير، لأن الوحيد الذي سيغير القدر هو إيرين ييغر. سأقولها لكم مرة أخرى، أنا آسف إن خيبت ظنكم في نقطة تغيير ميكاسا لجوابها في الأنمي، كان خطأ مني لأنني لم أفهم كيفية سير الأمور، فطوال الأسابيع الماضية كنت أتساءل أين وكيف ومتى سيكون هذا التغيير. قد أكون مثل إيرين تعرضت لخيبة أمل مرتين، أولاهما فقدان القناة السابقة، والخيبة الثانية بعدم تغيير ميكاسا لجوابها في الأنمي. لن أعدكم بأي شيء من الآن فصاعدا، لكن قد نكون خسرنا معركة لكننا لم نخسر بعد الحرب، وستكون حربنا الأخيرة على النظرية في البارت التالي. بالنسبة للبعض قد تكون الحلقة 12 والأخيرة للبارت الثاني قد نسفت النظرية، لكنها في نفس الوقت أعطتنا دلائل من استوديو مابا لنستمر في الطريق الصحيح. سنستمر إلى أن يأتي اليوم الذي سنفوز فيه أو نخسر فيه، فكل شيء إلى الآن لا يزال أمامنا. واليوم سنتحدث عن بعض الدلائل الجديدة التي قدمها لنا استوديو مابا في الحلقة الأخيرة، وبعدها سنتحدث عن البوستر التشويقي للبارت الثالث المثير للجدل. ولدي لكم اليوم بخصوصه 4 احتمالات وليس احتمال واحد، حيث سنتوقع بالدليل الناجين من معركة السماء والأرض، ولكل نظرية دلائلها كما عودتكم هذه القناة طوال الأشهر السابقة. نظرية تغيير النهاية هي قصة بدأناها معا وسننهيها معا، قصة قد تكون بالنسبة للبعض أغرب من الخيال، فشغفنا لمثل هذه القصة العظيمة ما يجعلنا مستمرين، وهذا لن يكون إلا بدعمكم. إن كنت جديد لا تنسى اللايك النشر والاشتراك، ولنبدأ على بركة الله بعد هذا الفاصل. من أكبر التلميحات التي حصلنا عليها في البارت السابق وشاح ميكاسا الأسود في الحلقة الثالثة. لون الوشاح أكد لنا وجود أكثر من خط زمني في القصة، لكن الغريب والصادم أنهم أعادوا نفس الحركة في الحلقة الأخيرة، حيث رأينا قميص إيرين الأسود، أو بالأحرى رأينا إيرين من الخط الزمني للمانجا. في فترة غيابي سمعت الكثيرين يتحدثون عن هذه النقطة، لكنهم نسوا شيء أعظم ويؤكد أن إيرين سيفوز في الأنمي. مع احترامي لكم، النقطة التي غفلتم عليها يا أصحاب القنوات التي تتحدث عن تغيير النهاية هي قميص إيرين في أغنية النهاية الخاصة بالبارت الثاني. فلو عدنا للإندين الأخيرة سنرى أن إيرين طوال الأغنية يرتدي القميص الأسود. القميص لم يتغير لونه بتاتا حتى انكسر القفص، وحينها تغير لون القميص إلى اللون الأحمر، وهذا دليل قاطع غفلتم عنه يؤكد وبقوة تحرر إيرين فقط في الأنمي. فلو لاحظتم أن الوشاح الذي كان يرتديه إيرين تحول لطائر مسجون داخل قفص، إشارة لعدم تحرر إيرين في المانجا، لكن بتلاشي الطائر اختفى القفص، ومن هنا نستنتج أن ميكاسا هي التي تحول دون حصول إيرين على حريته. حركة خبيثة من استوديو مابا، وكأنها تقول لي امضي قدما يا قرصان الأنمي فأنت في الطريق الصحيح. بالنسبة لمن سيقول أن لون قميص إيرين ليس مهم، فلماذا غيروا اللون إلى اللون الأسود في حين أنهم أعطونا مشهد في ذكريات جريشا حيث ظهر إيرين بقميصه الأحمر؟ ولماذا قاموا بالضبط بهذا التغيير؟ وما يؤكد أن لون قميص إيرين أسود في المانجا هو رسم إيسياما مرات عديدة. قميص إيرين أسود
في مجلدات المانجا، وآخرهم هو غلاف المجلد الأخير. السؤال الذي يطرح نفسه: لماذا تكبدوا عناء تغيير لون القميص في تلك الذكرى بالضبط إن لم تكن تلميحا على وجود جداول زمنية متعددة؟ قميص إيرين ووشاح ميكاسا هما وجهان لعملة واحدة. وشاح ميكاسا أسود في المانجا وأحمر في الأنمي، وبالمثل قميص إيرين. ولا أعتقد أنها صدفة من الكاتب الذي يتلاعب بنا عن طريق تغيير ألوان قميص إيرين ووشاح ميكاسا ليلمح لنا على وجود أكثر من خط زمني في القصة. حين تساءل إيرين أين بدأ كل شيء، ظهرت ذكرى الحلقة الأولى من الأنمي، وظهر فيها إيرين مستلقي على الأرض وليس كمثل وضعية استيقاظه في المانجا. سابقا سمعت الكثيرين يقولون أن استوديو ويت أخطأ برسم وضعية جلوس إيرين في الحلقة الأولى، وشرحت مرات عديدة لكم أنه ليس خطأ، لأنهم يلمحون على عودة إيرين في الأنمي واستيقاظه بدون جسد. وها هو استوديو مابا يعيد نفس المشهد ليقطع الشك باليقين أن التغيير كان لهدف معين. في أحد الفيديوهات السابقة وتحديدا في مقطع الخلفيات البيضاء والسوداء قلت أننا نرى ذكريات مبعثرة بين المانجا والأنمي، وفعلا تحقق هذا، لأننا رأينا في الحلقة الأخيرة ذكرى من المانجا وذكرى من الأنمي كما يظهر لكم في الصورة. أحد الاختلافات الغريبة في الحلقة وبالضبط حين تذكر ميكاسا لحوارها مع إيرين، رأينا المسافة بينهما نوعا ما أقصر عما رأيناه في المشهد السابق في نفس الحلقة، فكيف ذلك ولماذا أعادوا المشهد مختلفا؟ إن قلت الاختلاف فلا أقصد المواضع، لأنها ممكن تكون فقط زاوية أخرى، أنا أقصد ملامح إيرين وحواجبه، ويمكن أن يكون هذا هو مشهد الفصل 138 أو الخط الزمني الأول. لكن الغريب أنه في المانجا حين تذكر ميكاسا لسؤال إيرين كانت في ساحة المعركة برفقة آرمين، وتذكرت نفس المشهد من المانجا وبنفس وضعية الأنمي. أما تذكرها في الأنمي كان مختلف هذه المرة، وحتى المكان مختلف، وتذكرت ذكرى من الخط الزمني الأول. فلماذا يا ترى هذا الاختلاف؟ إن دققنا جيدا قبل تذكر ميكاسا للمشهد سنرى الطائر المسؤول عن نقل تلك الذكريات، وهذا بالضبط ما حصل مع آرمين حينما أدخله إيرين المسارات في المانجا. والسؤال هنا: هل سيدخل آرمين المسارات ويتحدث مع إيرين، أم أننا سنرى محادثة إيرين وميكاسا هذه المرة كما حصل في الفصل 139 مع آرمين؟ وهل حينها ستعلم ميكاسا أنها المسببة للحلقات الزمنية؟ الدلائل لم تتوقف عند هذا الحد فقط، لكننا رأينا مشهد مختلف تماما عن مشهد أكل والدة إيرين على يد عملاق داينا فريتز. الزاوية تختلف، وحتى طريقة التهام كارلا مختلفة تماما، لأنها نفس الذكرى من المانجا في الفصل الثاني. مرة أخرى قد يقول البعض أن رسم إيسياما كان ضعيف في البداية، أو حتى استوديو ويت لم يقتبس المشهد بالمثل. وإجابتي لكم هي: لماذا لم يصحح إيسياما المشهد في الفصل 130 ليصبح مثل الأنمي؟ ولماذا مابا لم يقتبسوا نفس المشهد مثل الأنمي، في حين أنهم نسخوا مشهد ذكريات غريشا بالحرف الواحد وبدون خطأ؟ الحلقة الأخيرة استبدل فيها الاستوديو لون الطائر من اللون الأبيض إلى الأسود أو الرمادي كما يظهر لكم في الصورة، وهو نوع من أنواع النورس، وقد تحدثت عن هذا الطائر في إحدى الفيديوهات السابقة. إن لم تشاهد فسيظهر لكم في الأعلى. それは進み続けた者にしかわからない。 أما الآن لنمر للبوستر التشويقي للبارت الثالث. وكما قلت لكم في بداية المقطع أنه لدي لكم 4 نظريات أو احتمالات. والنظرية الأولى هي أن التحالف يمثل الفراشة الميتة في أوبننج البارت الثاني. نرى في البوستر أن آرمين هو الأبعد بين الشخصيات، وممكن هذا تلميح على أنه الناجي الوحيد من معركة السماء والأرض. والدليل على هذا أغنية البداية الثانية الخاصة بالموسم الأول، حيث يظهر آرمين وعدة شموع تنطفئ إلا شمعة واحدة، وهذا تزامن مع كلمات الأغنية: ستستمر معركتنا حتى بقاء آخر سام. ولا ننسى أن آرمين في الأنمي هو راوي القصة. النظرية الثانية سنبنيها على الجناح الأيمن المكسور للفراشة، فإن وضعناه على البوستر سيعطينا موت 4 شخصيات: ميكاسا، ليفاي، كوني وآني، وهكذا ينجو 7 من 11 شخصية من التحالف. النظرية الثالثة هي عكس السابقة، بحيث يعيش 4 أشخاص من جهة الجناح الأيسر غير المكسور، وهم بالترتيب آرمين، جان، غابي وفالكو. من بين 11 شخصية في هذا البوستر سيموت 7 أشخاص وسينجو 4 أشخاص. ولمعرفة الدليل على كلامي سنذهب للفصل 120. في هذه الصورة سنجد
إيرين 12 طائرا، بينما لو عدنا لنفس المشهد في الحلقة الثالثة سنجد أن عدد الطيور 5، بحيث تم إزالة 7 طيور. هم 7 شخصيات التي لن تنجو في نهاية الأنمي. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني موجود في الفيديو الموسيقي لأغنية قداس الفجر. في هذه الأغنية نرى أن إيرين يحمل باقة زهور، وعدد الزهور بالضبط هو الرقم 7، إشارة ل7 موتى من التحالف في معركة السماء والأرض. النظرية الرابعة والأخيرة هي ماذا لو كانت الفراشة لا تعني التحالف، ولكنها تعني شيء آخر ذكرناه في العديد من الفيديوهات السابقة. فماذا يا أصدقاء لو أن الفراشة المكسورة الجناح تعني رمز اللانهاية الذي يشبه كثيرا الفراشة، رمز الأوروبورو الذي وضعت عليه عدة مقاطع، والذي ظهر في مقطع قداس الفجر مكسورا أيضا، وظهر أيضا في أغنية Call Your Name للملحن ساوانو مكسور وغير مكتمل، تلميحا لكسر الحلقة الزمنية التي تسجن إيرين. قبل مدة طويلة تحدثت عن أحد الرموز التي ظهرت في مقطع لينكد هورايزون الخاص بأغنية قداس الفجر. هذا الرمز هو رمز الأوروبورو، أو ما يطلق عليه الثعبان الذي يأكل ديله. هذا الرمز مرتبط بدرجة كبيرة مع الطيور، فدعونا نرى هذا الارتباط. الطيور من أقوى تلميحات هاجيمي إيسياما، على اختلاف نهاية أنمي هجوم العمالقة عن المانجا. إن بحثنا عن رمزية الطيور في أغلب الثقافات الأخرى سنجدها ترمز للتجديد، الخلود والانتقال بين الحياة والموت. فرمز الحياة والموت بالنسبة للمجتمعات والثقافات الغربية هو الأوروبورو، يرمز له بالثعبان الذي يأكل ديله. قبل نزول الحلقة 7 يوم الأحد الماضي، الملحن الشهير ساوانو الذي لحن أغلب أغاني هجوم العمالقة في المواسم السابقة نزل فيديو موسيقي لأغنية Call Your Name، حيث استعملوا مرة أخرى رمز الأوروبورو في المقطع كما يظهر لكم في الصورة. فهذا الرمز تحدثت عنه قبل مدة طويلة في هذا الفيديو. فالرمز يعني الحياة الجديدة، الحب الأبدي، اللانهاية، دورة الموت والولادة والدمار والتجديد الذي ذكر في أغنية بداية البارت السابق. ولا ننسى أن رأينا في أغنية نهاية البارت السابق أيضا طائر الفينيق المعروف عنه في الأساطير يموت ويحيا من رماده في دورة ولادة جديدة، وهذا ظهر لنا أيضا من خلال أغنية بداية هذا الموسم، حيث إيرين تلاشى كأنه سراب. وكما قلت لكم سابقا أن ذلك المشهد هو تلميح لولادة إيرين من جديد كطائر الفينيق، وانتقاله من الخط الزمني للمانجا في اتجاه الخط الزمني الخاص بالانمي. لو عدنا للصورة الخاصة برمز الأوروبورو سنجد أن الرمز عبارة عن حلقة مكسورة. وتذكروا جيدا يا أصدقاء أننا لم نرى كسر دائرة الكراهية في نهاية المانجا، وهذا ما أظهرته لنا الصفحات الإضافية. في فيديو الملحن ساوانو يشير فصل الذيل والفم إلى أن الحلقة مكسورة، وهذا ما سنراه في نهاية الانمي، حيث سيتم كسر دائرة الكراهية التي امتدت ل2000 سنة. رمز الأوروبورو غالبا ما نجده على هذا الشكل، حيث الرأس يأكل الذيل في سلسلة لا نهائية من الولادة والموت. لكن من خلال مقطع قداس الفجر ومقطع الملحن ساوانو تم وضع شعار الأوروبورو مكسور وغير مكتمل، وهذا لن يدل إلا على فوز إيرين في الأنمي وإيقاف دائرة الكره وطمس تاريخ 2000 سنة. فما رأيكم يا أصدقاء؟ أي نظرية من بين الأربع احتمالات هي الأقرب؟ أعطونا وجهة نظركم في التعليقات. لا تنسوا النشر، اللايك والاشتراك، والسلام عليكم.